اهلا وسهلا، وهذه ماشي دخلتكم عندنا. ايوا في هذا الفيديو غادي نتلهاو شنو اللي وقع مع الامير مولاي العباس مباشره من بعد حرب تطوان. نوجدوا بعدا شي كاس تاي مشحر ونقوموا عليه الحديث. ايوا على بركه الله. وقعت الهدنه، مولاي العباس والجند المنظم جمعوا قلوشهم ورجعوا لمكناس. كان السلطان سيدي محمد عزيز عليه بزاف بزاف يدير استعراض عسكري ملي تيطول الجيش في شي حركه. ايوا في ذاك النهار المعلوم ما كاينش اللي ما حضر، حتى اللي كانت عنده شي مهمه ولا شي شغيل لقى السبه وضرب ناقص. والمكناسيين من زمان زاموني في التبرقيق 10 على 10. وقبل ما نعاود لكم شنو وقع في هذا الديفيلي غادي نرجع شويه للور، غادي نشوف شنو كان المعسكر نتاع مولاي العباس في وقت الحرب. وهذا الشيء راه ذكروا العلامه ديالنا السي المختار السوسي في كتابه حول مائده الغباء. كان من بين الجنود اللي رافقوا مولاي العباس لساحات القتال القائد الحاج منو، اللي كان مشهور في العسكر المغربي خلال النصف الثاني من القرن 19، وما يمكنش ما يسمعش به اللي عنده جوج الودنين. هذا الحاج منو كان شريف وزاني من ايت بوشاور في شتوكا. فاش كان صغير بداك الساعه كان مازال السلطان مولاي عبد الرحمن هو اللي تيحكم، مشى هو وخاه يحجوا بيت الله الحرام. فاش كانوا في المدينه المنوره سمعوا شي براح تينادي بالجهاد وتيبادر الناس باش ينضموا، اللي كان تيستعد باش يخوض الحرب ضد الاعداء. وما طاحت في ودن سمك. الحاج منو قرر يقوم بالجهاد في سبيل الله، وعيا خوه ما يحايل عليه باش يبدل الدار ديالو، ولكن ما دار اللي في راسو. وداز سنين هو منخرط في الجيش العثماني حتى على شانو ولا من الضباط الكبار. وسير عليك واحد النهار هو يسمع بان سلطان مولاي عبد الرحمن غادي يقوم بتنظيم الجيش نتاعو، وحنا المغاربه من علينا الله ونحمدوه ونشكروه بالغيره على الوطن وعلى التراب، وتنبقاو على صباغتنا يوقع اللي وقع ونكونوا ما كنا. رجع الحاج منو لبلادو ولقى الامير سيدي محمد بن عبد الرحمن خايض في تنظيم الجيش من بعد هزيمه معركه بوهراوه المعروفه بإسلي. حتى ان السلطان سيدي مولاي عبد الرحمن كان تيقلب على ناس اكفاء اللي يهتموا بالطباجيات، والسلطان مولاي عبد الرحمن كان تيكلف بداك الشيء اللاجئين التركيين، وهما اللي وضعوا النواه الاولى للجيش المنظم بالمغرب. لما تقدم الحاج منو ما لقى اي صعوبه لا من ناحيه اللغه ولا من ناحيه الاندماج مع هاد الضباط التركيين، ودخل من باب واسع في النظام الجندي المغربي الجديد. حصل ما تمشيه فين شاء الله، وبدا كفسيان وبدا تيترقى تولى الخليفه الاول للخواجه التركي القائد العام ديال الجيش المغربي، وولى عنده قيمته ولا تضرب له 1000 حساب في المخزن. ولما جات حرب تطوان ضد الصبريون كان من الناس اللي رافقوا المحله السلطانيه اللي كان قايدها الامير مولاي العباس. وحسب المختار السوسي على اللي قال فيه الامير مولاي العباس، فشاهد مولاي العباس من الحاج منو بسالة نادره وتضحيه عظمى وخوضا للمعارك مع توالي الجروح عليه، فلا يكاد يبرأ من جرح حتى يدهمه اخر، مع ما فيه من المرونه التامه على الانقياد للاوامر الذي يصدرها المولى العباس، في حين أن التركيين ليسوا كذلك. فكان ذلك سبب لهج المولى العباس به، فيقدمه عليهم ويشاوره دونهم، فكان لا يسمع منه إلا اسم الحاج منه في كل مشاورة عسكرية وعند إصدار الأوامر الحربية. فأدى ذلك إلى غيرة شديدة تفجرت من رؤسائه التركيين ومن كل من هم فوقه، هو الحصر به العياذ بالله من شر الحاسد اذا حسد. كيف ما قلت لكم الديفيلي مولاي العباس ما شافش الحاج منو وسول عليه، قال له بانه طلق عليه القبض وراه دابا في الحبس. مولاي العباس غاضو الحال، ما قدش يسكت على هذا الظلم، دار عند خوه السلطان وتكلم على الحاج منو وما خلى ما شكر فيه مدح فيه من الخصايل الحميده ومن المبادئ الرفيعه، وعاود للسلطان شنو دار في الحرب وشجاعته في ميدان القتال. السلطان سيدي محمد ما كانش خبارو هذا الشيء، وكانت عنده نظره اخرى على الحاج منو، لان اللي عاودوا له كان شيء اخر. فمولاي العباس ما قدش يسكت ويخلي واحد المجموعه من المنافقين والكذابه يظلموا واحد السيد كله خير واحسان، وعرى لهم على الحسينيه، وعاود للسلطان على الحسد والضغن اللي في قلب التركيين على الحاج منو. لما كان سيدي محمد السلطان وخوه مولاي العباس يتحدثوا في هذا الامر، قرب رئيس مشهور من السلطان وخبروه بان العساكريه اللي كانوا تحت الرئاسه نتاع الحاج منو ما جاوش للاستعراض، لانهم التجؤوا لزاويه الشيخ الكامل باش يطلبوا رفع العار والظلم على الرئيس نتاعهم الحاج منو. اش غادي نقول لكم، طلعت الهاشميه في السلطان وعطى امره في ذاك الساعه باش يطلق القبض على هاد ولاد الزنا الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون، ويجيبوا له في ذاك الساعه الحاج منو اللي ما دار لا بيدو ولا برجلو. وحضر الحاج منو قدام السلطان وعليه اللهم صل على سيدنا محمد الهبه نتاع الشرفه الادارسه، والسلطان قدام الجنود وقدام مولاي العباس رد له قيمته والهبه ديالو، وعينوا من ذاك الساعه القائد الاعلى والاعظم للجيش المغربي، وقالها عز وجل وما جزاء الاحسان الا الاحسان. هادشي اللي عاودت لكم مهم نعرفوه، لان الهزيمه تاع حرب تطوان ماشي لحقاش الجيش المغربي ما كانش منظم او ما عندوش الاسلحه، او كما قال الشاعر افيلال بان الامير مولاي العباس ما كانش عنده خبره ولا تكوين عسكري. راه كانت تماك اسباب اخرى مخفيه
من جملتها قلة الري والدسائس اللي كانت داخل المعسكر. وهذا الشيء راه ما خباش مولاي العباس، راه كله ذكره في الرساله اللي بعث لخوه من بعد ما وقع المعاهده نتاع السلم نتاع واد الراس، واللي قال فيها: ادام الله عز مولانا وعلاه ومتعنا بحياته ورضاه امين. هذا وانهي لعلم مولانا اسماه الله على ما وجهنا به لمولانا من الشروط، لم يكن لعدو الله توكيد الا في المطلب المالي، اما غيرها فكلها تساهل فيها. ولما طلب العدد المذكور وصمم على ذلك، وما وصلناه إلى العدد المذكور إلا بعد لؤي وشدة، لأن عدو الله كان قصده المدينة، وقال لنا إن القبائل أحب ولايته عليهم. وزاد مولاي العباس وقال في نفس الرسالة: وحيث قال إن القبائل أحبته رأينا مصداق ذلك، فليس أحد من هؤلاء القبائل جوار المدينة إلا ويريد البيع والشراء مع عدو الله، لكونه يبذل لهم ويظهر لهم الأموال، وأهل الجبال هم أطمع خلق الله، واتخذ منهم جواسيس بعد أن حرسنا جهدنا. ولما تزحزح عدو الله من تطوان لم تكن لهم شاهية في ضربه ولا في الدفاع عن البلاد، إنما تسابقوا لحمل أولادهم وتركوا له الطريق حتى كاد يصل إلى المحلة. وقام الروع في الجبال كلها بسبب رحيل هؤلاء الناس، وكل قبيلة تقول: أنا لا أفعل معه العيب فإن لا يفعل بكذا. أما القبائل الغير المجاورة التي لم تحضر يوم دخول تطوان إنما كانت شاهيتهم كسر المحلة وتفريق الأمر. وإذ رأينا القبائل والمحال إذا خرج الرومي لا يبقى له، أي لمولاي العباس، لا عسكر ولا فرس، وربما أخذناه بما معه، فإذا انتشب البارود لم يجد الإنسان النصف ولا العشر مما كان يراه. ومن حضر مع هذا لا يقاتل كله، ومن قاتل صباحا بقي تجاه العدو حتى يفني ما معه من البارود والخفيف، ولم يجد من يشد معه أو يشد عليه. ومن ذهب لينهض الناس أتعبوه إن وجدهم، وإنما شأن الناس أخذ شواهق الجبال بقدر رؤية العين، وقد عاينت كل الناس هذا الأمر، وعايناه من جميع الناس، حتى إن اليوم الذي ذهبت لمحلة الرومي دمره الله لم يكن أحد يصل معي إلا بمشقة عظيمة. وحين أشرفنا عليه ورأيناه حاملا على إبله وكراريسه قاصدا ناحيتنا وجهنا للمحلة تأتي بخيولها ورماتها، لربما يصدر من هذا العدو أمر منكر. لما بلغهم خبرنا هرب من هرب، ومن بقي كان على أهبة للفرار. وسبحان الله، هذه هي المشكلة في جميع المجتمعات، شي تيبني وشي تيهدم وتيقول جمع فوق على الاخرين. على ايين ارتاح شي شويه، ومن بعد قام بعض المسائل الخاصه نتاعو، من بعد بدا في ترتيب رواسم عرس اختو الشقيقه لاله فاخته اللي كانت خدات الشريف مولاي علي بن محمد بن عبد الملك بن زيدان. وفي هذه الفتره تلقى مع ناس كثار وشخصيات اجنبيه، من بينها الدبلوماسي الفرنسي نارسي سكوت. مولاي عباس كان داك الساعه متواجد في الرباط، وهذا الفرنسي كان غادي يحمق يتلاقى مع الامير ديالنا ياخذ نظره للمراسم والاجواء المخزنيه بالقصر الملكي. وعاود في كتاب سميتو لو ماروك كونتمبوران هاد القصه، واللي غادي نعاودها لكم حتى انا. فاش كنت في الرباط المدينه المفضله عند المنصور، وصل لها واحد الامير اللي كان في طريقه لمكناس باش يحضر عرس شقيقته. القايد المدينه السي السويسي عرض عليا باش يقدمني لهاد الزاير المميز. ايوا نقصت على الفرصه باش نشوف كي تعيشوا وكيفاش دايره الاجواء داخل القصر المغربي، وخاصه بحضور امير من امراء العائله الملكيه سيدي مولاي العباس. هذه هي سميت الشريف. استقبلنا بهو كبير داير بقواس مغربيه، واقفين تحتها مئات الضباط والحرس الملكي في شي لباس تيهبل. اللي لفت الانتباه نتاعي هو السكات والهدوء اللي موجود في هذه القاعه. الحاشيه ديال الامير كانت مكونه من شرفه وعلماء وشيوخ بالحياه وموقره، بشرتهم وسلامهم البويض تينعكسوا مع البشره الكحله واللباس اللي تيقشع الحرس الملكي. تيدوزوا بهمه وشان واحد مروح قدام الامير وتيحنيو راسهم باش يحيوه، بحال المستشارين تاع الرومان القدام. سيدي مولاي لاباس كان جالس تحت المصريه على حصيره فوقها هيدورا. المصريه كامله كانت معمره بعظمته، الاحترام والتقدير باين حتى في المقربين ديالو. جالس في الوسط تيدوز في حبه التسابيح نتاعو، واليهود اللي كانوا يجاو يقدموا له الهدايا ديالهم تيحنيو قدامه حتى تيقيسوا بريوسهم الارض. والقائد السويسي كانه مرسول من هيرالد القديمه تيفسر كلام هذا وهذا، وتيقرب من الشريف بكل احترام وتقدير، وتيخفض بتواضع جزء من البرنوس نتاعو. ملامح الشريف فيها نبل ولطافه تتعبر على درجه كرامته. الشعب كله تيعظمه، وكانوا تيعيطوا له الفقيه، يعني الشيخ العلامه. والصوره اللي عنده في المجتمع وحتى داخل العائله نتاعو اللي هي اكثر عددا واضطرابا من عائله الملك بريان، ساهمت باش كل شيء يتحل برايه واحاسيسه. اش غادي نقول لكم، هذا المشهد تيعبر على كل شيء وعلى الدرجه اللي كان وصل لها الامير مولاي العباس في ذاك الوقت. ايوا داز العرس ودازت الندخه على ما يرام، والتحقت العروسه دارها، ومن بعد مولاي العباس
رجع للشمال لمدينة طنجة باش يقوم بمهمته كخليفة سلطاني تما. وهنا غادي نحبسو في هذا الفيديو، في المجيء ان شاء الله غادي نتعرفوا على شنو وقع في طنجة. وما تنسوش ديروا اللايك، ولا في يديكم الحنة